انا فرحان برشا اللي لهنا بحذاكم على خاطر اولا حبيت تصفيق على الاسلام نتاع بكري، تصفيق عليه. حبيت نعرف شنو اسمه؟ وليد سلامة. برافو وليد سلامة على التكست. ايه وليد. جوست المره الجايه ماذا بيك تسرح خشمك شويه خاطر حسينا الخشم مسكون شويه، سينو سي با غراف. سينو التكست يفكر. باهي انا فرحان برشا على خاطر بور تروا ريزون. الريزون الاولى اني جيت للانسات. الانسات جيتها تقريبا 10 سنين تالي، اكتوبر ولا نوفمبر 2010 عملت سبيكتاكل هنا في السنه هذه بالضبط مع صابر مصباح devant un public d'étudiants من الانسات. Et ça s'est très bien passé. هذاك علاش عندي un très bon souvenir من الانسات. هذه الريزون الاولى. الريزون الثانيه هي البيل. بيل كيفها كيف غيرها من التظاهرات اللي تشبه البيل، اسكو نجموا نسميه ولا ما نجموش؟ كيما التيت مثلا ولا التيديكس، حاجه اكسترا اوردينير خاطر فما بارتاج ديكسبيريونس، بارتاج ديدي، يجيو ناس يسمعوا عباد، العباد اللي يحكيو زاد يقعدوا من بعد يسمعوا عباد اخرين اتسيتيرا، فما ان ايشونج ديدي، اي ليشونج ديدي هو اهم حاجه بور افونسي بور سوفرير، ما يقعدش واحد مسكر على روحه. الحاجه الثالثه زاد كي مانتيريس كي قالوا لي جي ولا لا، هو التام كنترول الت سوبريم. حياتي كامله كنترول الت سوبريم، معناها انا عايش حياتي كامله كنترول الت سوبريم، ما نعرفش كيفاش نبدلو. فوالا كنترول الت سوبريم، لا نرجع تولي كنترول الت سوبريم ايت ان مود دو في بالنسبه لي انا. حياتي كامله كي نغطس في حاجه من بعد فيسا فيسا جو في لو تور نفد نعمل كنترول الت سوبريم نمشي لحاجه اخرى. لا بروف هي هذه. خدمت تقريبا في اكثر من 20 شركه في ظرف مش كبير ياسر. دونك خدمت قبل ما نتخرج من القرايه، خدمت في هيربا لايف اللي هي شركه نتاع فونت دو برودوي دياتيتيك. من بعد خدمت في الفيبا بعد ما تخرجت، فيبا فورين انفستمنت بروموشن ايجنسي، اجونس دو بروموسيون دي انفستيسمون اكستيريور. كنت لاهي بالتلاين، من بعد مشيت للتلاين بيدهم شامبر دو كوميرس تونسو ايطاليان. من بعد حليت شركه نتاعي كوم 4 سوسيتي دو فونت دو سيت ويب. من بعد دخلت في التايم شير اللي هو لا فونت دو فواياج. من بعد خدمت في لو ميتال فونت دو موبيليي دو بيرو. من بعد خدمت في اسيستانس كابلاج الكترونيك لاهي ماركتينغ فونت. ومن بعد خدمت في تونيزي تريد نت كوميرسيال. ومن بعد ابراهيم كوميرسيال اتسيتيرا. بريف نرجع. دونك حبيت كيفاش نرجع. فوالا دونك فقت بروحي اشاك فوا كي نفد نعمل كنترول الت سوبريم، كل مره نفد كنترول الت سوبريم. مي لو بروبليم سي كو تخطف هذه ولا ما تخطفش؟ نسيت زيد القدامى. هكا فوالا نلقى روحي. دونك جو شانج دو سوسيتي et je change de produit aussi, mais j'avais toujours le même boulot finalement. ديما كنترول الت سوبريم mais toujours le même boulot. Le boulot c'était quoi? نرجع بتقولي هيربا لايف كوميرسيال، في الفيبا كنت كوميرسيال، في شامبر دو كوميرس كوميرسيال، في الكومكات كنت كوميرسيال، تايم شير كوميرسيال، لو ميتال كوميرسيال، لاسيل كوميرسيال، تونيزي تريد نت، اي بي ام زاد كوميرسيال. فين نمشي نبدا كوميرسيال. فديت دونك حياتي كامله وانا نخدم كوميرسيال. دونك نلقى روحي جو تورني اون رون et les horizons étaient fermés خاطر il y avait plus de nouvelles sensations. toujours la même sensation. تعرفوها سونسيرناش فما شكون بايع فيكم قبل ما بعتوا شيء في حياتكم؟ ديما تشريو ديما تصرفوا. ان توكا الكوميرسيال شيخته كيبيع، شيخه كبيره ياسر كوم دوتر شيخات اخرين مش لازم نحكي فيهم. بريف دونك كي يبيع فما شيخ، لكن فينالمون هي شيخه سواء تبيع سيت ويب ولا تبيع بطاطا ولا تبيع بيرو ولا هي دونك finalement, le contrôle alt suprême اللي كنت نعمل فيه c'était des petits contrôles alt suprême, des contrôles alt suprême minuscules. لين جا النهار اللي خممت قلت لازمني je change complètement. C'est pas cette sensation que je cherche autre sensation. لهنا خممت قلت quel est le métier qui te permet de changer plusieurs fois de métier. حسب رايكم كيفاه؟ artiste n'est pas forcément un peintre, des peintres à l'euro. Voilà, un acteur, de préférence un comédien. Un comédien, il peut vivre plusieurs vies
pendant une seule vie. Donc ينجم يخدم commercial كيما حياتي كاملة، ينجم يخدم طبيب pendant quelques semaines de tournage، ينجم يخدم. Donc c'était finalement ça la solution. كيفاش تبدل à chaque fois de métier tout en gardant le même métier اللي هو le métier de comédien. Et là, donc le métier numéro 10 fin 2001 مشيت لتوفيق جبالي مولا التياترو، دقيت عليه الباب، حكيت معاه ساعتين من زمان، قداش مازال الوقت سي بون، حكيت معاه ابخي 2 heures قبلني سي بون، دونك عملت تيست وقبلني اون طونك كوميديان. لقينا ان ديل الصباح كالعاده كوميرسيال وفي العشيه ابرونتي كوميديان، خاطر ما عنديش اكسبيريونس وما قريتش تياتر. اي دونك لهنا قبلني علاش؟ على خاطر tout simplement pourtant j'ai jamais eu de temps pour faire le métier de comédien, j'ai pas la formation, j'ai pas eu d'expérience en tant que comédien, mais ma passion qui était très très forte sur scène avec l'IRA فيا. Donc Tawfiq Jbeli a cette passion et bon, le talent, il le voit, je le vois pas, mais il a vu surtout la passion, et donc c'est ça qui m'a permis de rejoindre la famille et le théâtre. métier numéro 10 قعدت 4 شهور. بيان سور ما نجمتش نطول برشا على خاطر فماش برشا فلوس في التياتر، سورتو كي تبدا ما عندكش اكسبيريونس، ما عندكش اسم، نكره معناها جاي دو نيون، ما نجمش تعيش به المسرح والتمثيل. دونك هي عاودت تحت لو ميتي نيميرو 11، رجعت كوميرسيال نيكست ويب، سوسيتي دو فونت دو سيت ويب كوميرسيال، اوتيل رينيسانس كوميرسيال، من بعد حليت باتيندا كوميرسيال، ومن بعد دخلت نخدم جيت باش ندخل نخدم في تيلي بيرفورمانس ان طونك كوميرسيال اون لين. عملت فورماسيون 3 جمعات، عيطت لي تونيزيانا كوميرسيال بيان سور، هذيك اكثر خدمه قعدت فيها 6 سنين. مي لهنا لو ميتي نيميرو 15 ايتي ان ميتي اسي انتيريسون، على خاطر من غادي من تونيزيانا وقت اللي كنت كوميرسيال j'ai commencé à construire d'une manière scientifique, on va dire, la passion تاعي. عندي une passion نعرفها الباسيون تاعي اللي هي في الميتي نيميرو 10. قلت كيفاش نعاود نرجع لها d'une manière beaucoup plus structurée، خاطر من الاول لو ميتي نيميرو معناها كي مشيت للتياتر لو ميتي نيميرو 10 مشيت نقصت بلانجيت avec toute ma passion, mais il y avait pas beaucoup de stratégie في الشوا نتاعي. دونك في تونيزيانا بعد عام ولا عامين خدمه كوميرسيال كالعاده، لميت فلوس، اموري مليقله، منفنفه اتسيتيرا، مي يافي توجور كيك شوز كي مانكي اللي هو لا باسيون. اي دونك جي كريي ان كلوب دو تياتر في تونيزيان. شكون كلمت بور كوتشي لو كلوب دو تياتر؟ كلمت واحد في النيميرو 10 في الميتي نيميرو 10 اللي هو ان اكتور كان معايا وقتها سور سين، ان كوميديان اسمه عاطف بن حسين. عاطف بن حسين ولا دونك لو فورماتور نتاعنا ولا لو كوتش نتاعنا في الكلوب دو تياتر في تونيزيانا بوندون تقريبا 4-5 موا، مرتين في الجمعه. مي من بعد عيط له سامي الفهري ولا ديريكتور داكتور في مكتوب واحد، اي دونك مشى على روحه. دونك قعدت الفرستراسيون كيفاش هي ومازالت ما صارتش لا ريكونفيرسيون من كوميرسيال باش تطلع سور سين دون مانيير بروفيسيونيل، مازالت الفرستراسيون موجوده. لهنا دونك في تونيزيانا وليت فما دي بيريود وقت اللي يصيروا دي كونفيرونس مثلا، ولا تمشي بالكليون اونيو، ولا كونفيرونس تنجم تكون مقلقه كيما هذيا، نجبد التليفون بتاعي ونبدا نكتب. علاش؟ خاطر جيتي انسبيري وقتها بار جران كور مالاد اللي هو لو سلامور نيميرو 1 في فرنسا وقتها. اي جي كومونسي اكرير في لي زور بيردو بتاعي، كتبت بلان دو تكست، وعاودت رجعت لتوفيق جبالي مديت له دي تكست عجبوه، اي جي كريي مون بروميير سبيكتاكل اسمه السلام عليكم. دونك قعدت عام ونص نخدم في تونيزيانا ونعمل في السبيكتاكل بتاعي السلام عليكم جوسكا اكتوبر 2009. اكتوبر 2009 سايي عملت هكا تونيزيانا، قلت لها باي باي يزيك، بعثتها وانطلقت كومبليتمون في الكارير ارتستيك نتاعي. دونك لو سبيكتاكل السلام عليكم ولا يدخل في الفلوس، et c'est devenu ma passion est devenue mon métier. Et en même temps, pour assurer qu'il y ait un peu d'équilibre entre la passion et la réalité financière de tous les jours,
فما une agence de com اسمها label ماك اوغيلفي كلموني pas en tant que commercial المرأة هذه كلموني en tant que copywriter. Copywriter c'est-à-dire un rédacteur grâce à ma passion de slam. معناها الباسيون تاع السلام تاعي هي اللي وصلت للعباد اكثر من الكوميرسيال فينالمون. دونك نخدم كوميرسيال حياتي كامل نخدم كوميرسيال في الاخر العباد كي ندور في الشارع حتى حد ما قالت لي حاتم كوميرسيال الناس الكل تعيط لي حاتم سلام. Et donc ça veut dire que la passion هي اللي توصل للعباد مش القرايه نتاعك. بورتون انا قريت ماركتينغ في الياجي دونك وخدمت بريسك pendant plus de 13 ans dans le domaine commercial mais finalement في الشارع الناس تعيط لي حاتم سلام. Et donc كملت après ça j'ai enchaîné sur d'autres expériences professionnelles, Alice Evans, Express FM en tant que chroniqueur, CGS en tant que rédacteur concepteur et d'école jusqu'à 2001. ترفعش الورقة وقفت في العشرين ما عادش ترفع الورقة sinon donc voilà donc ce qui est intéressant c'est d'avoir finalement malgré les études qu'on fait le plus important d'après moi c'est de suivre sa passion. راهي الباسيون هي اللي تخلط العباد على خاطر الباسيون هي اللي تخلط العباد. شد هذه سي بون ما عادش حاجتي بها ميرسي. الباسيون هي اللي تخلط العباد على خاطر من القلب للقلب دونك سي با ان تروك تري سيريبرال c'est émotionnel, c'est des sentiments, c'est des sensations et t'as pas l'impression de travailler كي تبدا في الباسيون تاعك تحس روحك قاعد تلعب et donc tu joues 24 sur 24 7 jours sur 7 تبدا شايخ et voilà. نتمنى لكم انكم تعيشوا بالباسيون تاعكم ونتمنى لتونس الكل خاطر احنا المده هذه في تونس ياسر مشاكل. نتمنى انه تونس كامله نعملوا لها كونترول الت سوبريم اون ماجوسكول مش اون مينيسكول اون ماجوسكول. خلينا نتنقلوا من الحاله اللي عايشينها توا لحاله فيها بوكو بلوس دو باسيون خاطر لا باسيون سي لا في. ميرسي بوكو.